يا صلاح الله يثبت الاجر اخويا. اودي اللي عنده صحته يحمد الله ويشكره صلاح. ايه ولكن عنده الزهر، كانت خاصة غا فلوس عملية، جمعوا ليه الحباب فلوس جوج عمليات. الفلوس اللي جمع في هذا المرض ما جمعش حياته كاملة هو صحيح. والراجل راه غيفتح. ايه غيفتح مشروع من ورا الفلوس اللي جمع. ها المرض راه قلة الصحة. واخا فيه قلة الصحة ولكن فيه كثرة الفلوس. الله يحضر السلامة، اللي دخل كيدخل بيديه عامرين. الناس تجيب السكر من هنا ومرتو تخرجوا من الهي تبيعوا المول الحانوت. وتدخل سوق راسك السيدة راه كتعاون بيه على الزمان، وراجل راه مريض بالسكر الا ما بعتوش غيجمع لها غنمل. واخا نقولوا السكر حلو، وذاك البنان والحليب اللي ضرب تحلفي عليه السيد ما مريضش، بحال كيوجد الاولمبياد، واللي ما عطاه والو كيدير ليه الفلوس تحت المخدة. داكشي اللي هز المخدة ديال الفلوس كتار من داكشي اللي هز قلبي. راه اللي تشفى يتبلى، الراجل راه مريض راه طايح، الناس في الزيارة راه كيطلعوا عليه غير من الدجاج. ومرتو شحال فيها ديال اللبخ، لا ما تهضروش معاه، لا دوما غير من بعيد، لا حقه قال لك الطبيب ما تكتروش عليه الهضرة، هو اش مرضو غير كثرة الهضرة اللي فيه. وبركة ما تاكل راجل لحمو بالنميمة. انت راه هو اللي كلاني في 90 درهم ديال اللحم كفته، انا اللي صحيح ما واكلهاش وغادي ليه بها هو اللي مريض. هذا هو المرض. ايه في سبيل الله صلاح، واش تبغيتي دير الخير وتتبعو؟ اش غنتبع؟ الطبيب مخرج لي 9 ايام ديال النعاس، هو نعس 90 يوم، رد هذا المرض projet. هذا لا زاد غا سيمانه خاصو يولي يخلص الضريبة على هاد المداخيل. اخويا ما كتقاداش من الهضرة، ومنين ما عجبكش الحال اش غادي تشوفو؟ انت راك مريض. وقول يا البنادم ما تقوليش لي انا مريض وما جا حد يشوفني. وانت راه ما يشوفك لا حد لا سبت. ويجيو السيمانة كاملة انا غا في الدار. فاتي ما فراسك والو. فراسي الشعر هاد الساعة. شي داك الشعر مازال غتصايبيه وتصبغيه وتقطعيه، الشعور ديالك غيتبدل. وغيرها صلاح، انا راه بنتي ليا حتى اللي نبدل. هاد الدخلات عندك راه كيدخلوني الشك وكيدخلوني غير في الحيط. تي لا راه غتنقزي الحيط وغتنقزي حتى الفقر. اجيك ما لقيتي شي بزطام. وانتي راه لقيت راسي لاباس عليا وانا ما فراسي ما يتعاود. ها انت شوفي اش داكشي، انا راه كيبانوا لي الارقام. وشتي هاد الارقام هو رزق اللي مشتت عند عباد الله. شتي شحال من واحد كنتسالو ونعني، وبغيتيني انا نبدا ندور لك عند عباد الله نجمع لك رزقك، واللي كتسالو شي حاجة قصدونيش انا صلاح. وانتي ما غنقصد حد، خليهم هما غيجيو عندي برجليهم. كيفاش؟ وكيف كتسمعي؟ وانت اش غدير؟ غندير ما دار مجيد، ياك هو مرض وفاض عليه الرزق. وعلاه انت مريض؟ وانتي انا راه فيا جميع المقومات ديال المرض. شي انا مشيت دوزت الطبيب غيقول لي باز اللي انت باقي حي، انا راه النفس اللي موقفاني. وتكون عندك النفس كره كاع ما توصل لهاد الحالة اللي وصلتي ليها دابا. وانتي غاتيقي فيا وتبعيني، راه هنا فين غنعرف حبابي من عدياني، وداكشي اللي غنجمع غنعطيك فيه 30%، ولكن بشرط. قول نسمع. وسعي معايا خاطرك وقابليني وعطيني دوايا في الوقت، وإلا بغاو يفتحوا ليا ما تخليهمش، ومرة مرة عبري ليا ال tension. وانت ال tension راه عبرت لك شحال هذا صلاح، وحطيتك سطال بلا تقرقيب. وما كرهتش باش نزيد نبقى فيهم، نركب السيروم وندوزو direct للقلب. وانت القلب عندك داز ليه حتى الحب، بقى يدوز ليه السيروم. وانتي راه خاصني نتماوت عليهم باش نجمع رزقي، وإلا اقتدى الحال نغيب. غا هو من يجيو يشوفوني ما يجيبوش معاهم ولادهم، راه ما غيكونش عندي الخاطر. والناس الا جا واش غنحطوا ليهم؟ راه اللي جا طلع لك في الفطور خاصك تفطروا، واللي طلع لك فوقيت الغدا خاصك دير ليه الغدا، واللي جا عندك بالليل خاصك تعشيه. وانتي دابا غتمرضيني، دابا تشوفي الفلوس داخله والرواج وشي داخل وشي خارج، والثلاجه تعمر وجيبك يعمر، وغنولي انا باغي نصح وانتي كتقولي لي غازيد مرض. فكري مزيان، بغيتي تدخلي معايا في l'affaire مرحبا، ما بغيتيش نمشي نمرض في دارنا. غا هو راه غتمشي لك 30%. انا راه ما ندخلش معاك في التخلويض ونبداو نسطحوا في عباد الله ونديو لهم رزقهم على قبل 30%، عمرها ما تكون لك. اش هذا المنكر؟ وإلا عطيتك 50%؟ دوي بشوية صلاح اخويا راك مريض. شوفي فيا كنبان مريض. واش المرض فيه الضحكة صلاح؟ انا اللي كنعرفك بقيتي فيا وقطعتي ليا قلبي. انا المهم عندي بكي وشكي وزيدي فيه، وزيدي شم عندك زعما راكي واخده 50%. وما تخافش، ترى غنقول لهم الماء هو الاخر الا ما طحناش ليه ما كيهبطش ليه على قراجتو. اما الحريق اش داير فيه مسكين، حريق الراس، حريق المعدة، حريق الظهر، حريق المراحل، بكثرة الحرق كان غيحرق لينا الدار البارح. كدوي بحرقه الصراحة، تستاهلي 70%. صافي صافي راه بداو تيجيو. زيد السي الغزواني، زيد زيد اخويا. مشى صلاح اللي كنتي تعرف مسكين مشى. ياك ما كاين باس، البارح كنتي واقف معايا صحة سلام. وتا تفارقت معاك البارح، شداتني الدوخه ودرت مع الارض، درت رجليا ما هزونيش. شكون هزك؟ هزني الماء وضربني الضوء. الله يعطيك الستر، ما تكثرش عليها السي الغزواني، راه مسكين راه يلاه شارب دواه. والمهم هاد القضية دي تعاونوا بها شويه. يجيك الخير اخويا. خلف عليك. وهاد 100 درهم هادي راه كان كيتسالى ليا المرحوم. وكان تسالو 150 درهم. وجبت حنيني للراجل رزقه. وما معولينش وصافي. اوكي، ولكن ماشي مشكل، صالح راه ما كيمرضش ديما، ما يكون باس، ما يكون باس. ما تشوف باس. وردوها لك في شي مرضات الخير ان شاء الله. ضربتي عليه من la liste. تمرض وهنينا، انا راه عارفه اش كندير. زيد السي قدور زيد، صلاح مسكين كيموت، عزيد. يكون عندك باس سي صلاح؟ ما تشوف باس سي قدور. والله كون ما قالها لي السي الرقاب لا كانت اخباري. لا شم. لا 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 لا، غادي امي كي ديال الزبط غادي مهوده، انا غادي خدام العشية وندوز نطلع لك. انت كيفاش حتى العشية عاد غتجي تطلع عليه؟ السيد راه كيتسالك الفلوس، كيتسالك 6000 ريال. و400. الغلط كيوقع، لا تفنعش. لا في راسك. تفنعش هذا. وكان غيطرقني في 400. زيد السي شهاب زيد، يجيك الخير اخويا، واخا جيتي طويل. اودي ما علمتونيش، اما كون جيت عريض. ربي هو اللي غيجازيك على هاد الوقفة اللي جيتي توقف معايا. لا، انا جيت نوقف عليك ندي رزقي اللي كانت تسال. اش كتسالني؟ واش انا طيح لي السكر، طيح لي ال moral، طيح لي ال tension، وتزيد تطيح لي الباطل. نوض اسيدي خوي علينا ال secteur من هنا، راه غتولي طايحة شي روح، راه غيجيب عليك سبت وراه واقف على بزز. نتوما وليتو باغيين تاكلوا بنادم في رزقه. ونوض سير بحالك. وسير قالك تاكلوا بنادم في رزقه، واش ما تتراعيوش بنادم مريض؟ وصافي يا صلاح اخويا، ما تمرضش راسك مع بنادم، راه غيتزاد عليك الحال. يلا عرفت بقيمة الصحه، عنده الزهر لقاني مريض الشهاب الاخر. وصافي برد فك الدم. حتى انا راه مريض، راه نضربو ما يصور مني والو. ونعل الشيطان صلاح. كون يحس غير بشوية بداكشي اللي كنحس بيه يعذرني. انا حسابك رجعتك وهنينا. ولكن بنادم ما واش نقول لك؟ وانت ما بغيتيش تحس بيا صلاح. انت يا صلاح يا خويا كاع ما تقتفك في الاول، دخلنا الخير والبركة تبارك الله. هادشي غير مرضتي ليا نص نهار، اما كون مرضتي يا وليدي النهار كامل كره الصندوق عمرت. هادو فلوس، هادو فينا ما فلوس الدوايات وفلوس البنج وفلوس الراديو وفلوس التلفازه والتحاليل. واش انت تيقتي راسك؟ راه كنا كنضحكوا على الناس، الله يسمح لينا. لا سمحي لي، المرض ما فيش الضحك، النهار كامل ولا نتقلب جنابي طابو عليا، وهما الفلوس عندي اش درت بيهم؟ ما قاد نخرج، ما قاد ندخل، ما قاد نضحك، ما قاد نفرح بحالي بحال الناس. الفلوس راه ماشي هي كل شيء. شتي انا كون لقيت الصحة نشريها بالفلوس. وشوف، غتحط ليا 50% ديالي ولا ما غتبقى لا صحة لا مال، ولا عرفتي انت اش دير كاع اطلق علينا هاد الفلوس. لاش؟ غنديهم لمواليهم. وانت راه جمعتهم من عنده ما بزز. وانا غنردهم ليهم بالخاطر. وانت غتخرج ليا من الخاطر. انا راه غنخرج لك من الدار. واش انا صقعه نبقى تابعك ولا لقط في الذنوب؟ نوض عري على كتافك ودير كي كيديروا سيادك وخدم، راه كلشي فيه الضحكة صلاح حتى للصحة، انت عطيها على الراحة. ورا الراحة اللي كتخلي الصحة مزيانه. عندها الصح، خصني نخدم، ولكن باش نخدم غادي نمرض في صحتي.